الخير عليكم أو صباح الخير على حسب توقيتكم. معاكم مروة يحيى بروفيشنال ميك اب ارتست، والنهارده هنعمل اللوك اللي انتوا شايفينه ده، ايلاينر وروج احمر. يعني نبتدي اول حاجه في اللوك بالحواجب. اول حاجه بعملها ان انا بمشطها على فوق وبستخدم انستازيا بروجل. الدرجه اللي هنستخدمها النهارده هي دارك براون، وهبتدي اعمل ستروكس صغيره جنب بعض على الحواجب زي ما انتوا شايفين. بفضل اخد شروط صغيرة جنب بعض لحد ما اكون خط بعمل بيها الاطار الخارجي للحاجب. واول ما الشكل الحاجب الاتنين يكونوا زي بعض ببتدي بقى املي جوه الحاجب برضو بشروط صغيرة او خطوط صغيرة. ده اسمه الهير باي هير تكنيك، وبسيب اول الحاجب للاخر خالص بعمله خطوط لفوق كده زي ما يكون شعر طبيعي. وبعد كده ببتدي انضف حواجبي. بعمل خطوط جنب بعض وارجع ابص كل شوية في المراية عشان اتأكد ان الاتنين زي بعض في التنظيف. خطوة مهمة قوي يا بنات، عشان في بنات لما بتيجي بتنظف بتبوظ شكل الحاجب خالص. كل شوية تفضلي تبصي لنفسك في المراية وتتأكدي ان الشكلين زي بعض. وهنا انا معلش هايبرت على الاغنية. بتنضفي الحاجب كويس قوي من فوق ومن تحت بدل انتي لسه ما عملتيش البيز بتاعك. اوكي تمام. وده الفاينل بتاع الحواجب. وبعد كده ببتدي بالوش. اول حاجة هستخدمها على الوش هو كلينيك جل. ده كريم مرطب من كلينيك وبحطه على كامل الوجه. النهاردة هستخدم نوكس كريم تحت العين، بيرطب قوي تحت العين. مش قادرة اقول اذا كنت حبيته ولا لا، لانه هو المفروض بيعالج الهالات السوداء على طبعا المدى البعيد، وفي نفس الوقت بتستخدميه كحماية للمنطقة اللي تحت العين، وبيرطب لك كمان قبل الميك اب. فانا قلت اجربه بس لسه ما كونتش ارائي عنه. بعد كده استخدمت كارمكس ليب بالم، هحطيها برضو على شفايفي. وبعد كده تحت العين الهالات السوداء لازم يا بنات تستخدموا اورنج كوركتور عشان يكنسل اي تسبغات في وشك. وانا التسبغات اللي عندي حوالين منطقة العين اللي هي الهالات السوداء. حطيت الاورنج كوركتور وبعد كده هبتدي احط الفاونديشن بتاعي. برضو الفاونديشن بتاعي المفضل حاليا هو ميلاني رقم 5، بس لازم يترج كويس قوي قبل ما يتحط. بتحطي نقط صغيرة كده على الوش وتبتدي تدمجي النقط دي بالبيوتي بلندر. البيوتي بلندر بتاعتي من ريل تكنيك. وزي ما انتوا شايفين الكفرج عالية جدا بتاعت الفاونديشن، بيغطي اي حاجة، يعني حتى غطى الاورنج اللي تحت العين. وبعد كده هستخدم كونسيلر تارت. هستخدم 3 درجات. اول درجة هي ميديوم، هحطها على الاورنج كوركتور عشان اكنسل اي ريدنس او اي لون اورنج هيبان من الفاونديشن. وديكوا شايفين الفرق اهو، غطى يعتبر الاورنج خالص. نحط طبقة خفيفة نعمل لها بلند كويس قوي يا بنات عشان ما يعملش خطوط او كريسز او اي حاجة. رقم 2 هنستخدم درجة لايت، هحطها تحت العين بشكل شروط خفيفة او ستروكس برضو، وهحطها برضو على منتصف الانف وعلى الدقن عشان انور المنطقتين دول. ثالث واحد هو درجة فير افتح من لايت، عشان قلت عايزة افتح تحت العين عشان اللوك النهاردة دراماتيك، فلازم اكون مهتمية قوي بالمناطق دي. بعد كده هستخدم الكونتور بتاعي بقى من كيرولا اللي هو دي، وهاخد الدرجة الغامقة واحدد بيها جناب الانف. ومحدش ينسى الحتة اللي تحت بتاعة المناخير، لازم تقفلي الكونتور بتاعك من تحت. هنا في تريك يا بنات، ان وانا بحط الكونتور انا بدمجه كمان، مش بحطه بس، لا انا بحطه بدمجه شوية.
وبعد كده حطيت الكريمي بلاش من ميك اب فوريفر. بعد كده هعمل بلند للكونتور بتاع المناخير. وقبل ما اعمل بلند للكونسيلر اللي تحت عيني لازم تكوني محضره اللوز باودر بتاعتك، عشان اول ما تعملي بلند على طول جري تثبتيها باللوز باودر عشان ما يحصلش اي كريسز يا بنات، يعني خطوط تحت العين. الكونسيلر بيتجمع فيها. لو سبتيه ثانيه لازم تعملي له بلند، يعني تدمجيه وعلى طول جري تثبتي باللوز باودر زي ما انا بعمل كده. وتثبتي كويس جدا. انا عملت هنا البيكنج تكنيك وعملته على جناب الفم كمان عشان يرفع لي زاوية الشفايف لفوق، وعلشان احدد كمان الكونتور لما اجي احطه. ونورت كمان وسط الانف عشان ابين الكونتور من على الجناب الانف. بعد كده بتبتدي بقى تثبتي الوش كله باللوز باودر زي ما احنا متعودين. هنا هنا ده رياكشني لما الباودر بتيجي على الطرحة السوداء. بعد كده بشيل بقى اي زيادات من اللوز باودر من على وشي. بعد كده هستخدم هولا برونزر. حاليا انا البرونزر ده المفضل عليا، بحبه جدا يا جماعة. وورم اندرتون، وحددت بيه العظم بتاع الوجه. وبعد كده هستخدمه في ان انا اعمل كونتور كمان واحدد الانف زي ما انتوا شايفين. انا بيعجبني قوي ان هو دافي. بعد كده هستخدم ماك رقم 15 ونورت بيها انفي، نص الانف. وهستخدم بلاش ميلاني طبعا رقم 8. وانتوا عارفين انا بحب البلاش، فانا هحط من البلاش ودلوقتي هيبان لكم ان هو كتير شويه، بس بعد شويه يظبط. واحنا كده خلصنا الوجه تماما، وده الفاينل لوك بتاع البيز. هنخش بقى على العيون. اول حاجه هستخدمها باليت سوفت جلام من انستازيا. هاخد اللون البيج الاورنج شويه وهدفي بيه منطقه الكريس كلها. افضل رايحه جايه على الكريس يا بنات، هي كسره العين، بحط عليها اللون فوقيها وعليها. وبعد كده باخد فرشه اكبر شويه من اللي انا استخدمتها واقوم عامله بلند، يعني ادمج اللون على منطقه اوسع شويه. هعمل نفس الخطوات اللي عملتها في العين الاولانيه هي في العين التانية. بعد كده هاخد بنسل برش تكون تخينه شويه وهمرر نفس اللون على الجفن السفلي. بعد كده هاخد فرشه بلند برضو بس تكون مدببه شويه عشان اقدر اتحكم فيها، واخد اللون اللي بعده اللي هو بني على جراي شويه واركزه في منطقه الاوتر في على الجفن، اللي هي المنطقه اللي انا بحط عليها دلوقتي حالا. وبعد كده هاخد الفرشه البلند الاكبر شويه وابتدي اموه اللون. ارجع تاني للفرشه المدببه واركز اللون في منطقه الكريس اللي هي كسره العين. هعمل نفس الكلام في العين التانية. بعد كده بنفس الفرشة اللي احنا استخدمناها في الاخر اللي هي المدببة شوية هاخد اللون البني واركزه برضو على الاوتر في. وبعد كده اخد الفرشة الكبيرة وابتدي اعمل بلند. تدرج الالوان بيدي عمق للعين ويدي ان العين الالوان اللي فيها غنية. تفضلي تحطي وتدمجي تحطي وتدمجي لحد ما تحسي ان لا كده كفاية، العين ابتدى يبقى ليها شكل وابتدت تبقى مسحوبة. بعد كده هاخد نفس الالوان اللي انا خدتها فوق تحت، يعني هبتدي بالاورنج اللي على بيج شويه وبعد كده البني اللي على جراي وبعد كده البني الغامق خالص عشان برضو يكون في تدرج، لان تحت عندنا جفن سفلي زي الجفن العلوي بالظبط. هاخد فلات برش وهاخد اللون الاسود احدد بيه اللاش لاين بتاعي.
خلي بالكم يا بنات من الخطوة دي، خطوة مهمة ولازم تكوني دقيقة وانت بتاخدي اللون الاسود، لان الاسود مفهوش لعب. بعد كده هاخد جاكلين هيل باليت، من افضل الباليتس اللي ممكن تجيبوها وتستخدموها، وهاخد ألف سبراي وهرش على الفرشة، وهبتدي اتاب اللون اللي انا وريتهولكوا على الباليت على منطقة الجفن المتحرك. الجفن المتحرك هو الجفن اللي انت بترمشي بيه. ابتدي اتاب مش بلند، يعني اطبطب مش ادمج، عشان هنا انت عايزة تدخلي اللون في الجفن. بعد كده هاخد انجلود جلاتر، من احلى الجلاترز اللي انتم ممكن تجربوها في حياتكم. انتوا شايفين حتى التطاير بتاعه الكاميرا شايفاه. وهبتدي ابرس على الايلid بتاعي، يعني برضو اضغط الجليتر على الجفن من غير جلو، من غير اي حاجة، هو مش محتاج. وهاخد الجل ايلاينر بتاعي المفضل برضو ليا دلوقتي، هو Forever 52. وانا جبت لكم كل الفوتج اللي انا قدرت اعملها وانا برسم ايلاينر، عشان الموضوع يبقى سهل وبسيط معاكم يا بنات. امشوا على التكنيك ده تعرفوا ترسموا ايلاينر. بصوا يا بنات، الموضوع صعب قوي لما اجي ارسم الايلاينر قدام الكاميرا، صعبة جدا. انا من الناس اللي احب الزق في المراية وانا شغالة، فانتوا متخيلين ان انا بعيدة قد ايه على المراية عشان اعرف اصور او الكاميرا تشوفني او ابقى في الكادر المظبوط. ف زي ما انتوا شايفين كده انا بفضل اعمل ستروكس صغيرة جنب بعض، واخد وقتي على الاخر وابقى هادية وايدي ثابتة. اهم حاجة ان الايد تكون ثابتة، وانك تاخدي كمية قليلة من الايلاينر وتبتدي ترسمي بيه. ما تستعجليش، خدي وقتك خالص. اعملي اللاين الخارجي الاول، نفس فكرة الحواجب، ان انا بعمل الاطار الخارجي، بعد كده ابتدي الون من جوه. دي امرها بسيط، بس تظبطي الاطار الخارجي الاول، وهيتظبط بايد ثابته وكميه قليله قوي من الايلاينر. بعد كده بتبتدي بقى تلوني الاطار الداخلي ده لحد ما توصلي لخط الرموش. وانتي شغالة انتي عينك على العين التانية يا بنات، لازم تبقوا مركزين مع العين التانية عشان ده ما يبقاش الوينج بتاعه طالع وده نازل، لازم العيون تبقى شبه بعض. بعد كده هستخدم الايلاشز كيرلر بتاعتي في ان انا اتني حواجبي لفوق، وهستخدم اسنس ماسكرا. هستخدم لاش جلو، هتلاقوه في اي صيدلية هنا، وهحط الرموش بتاعتي وهتأكد ان هي ثابتة وثابتة كويس قوي. الرموش يا جماعة خطوة مش سهلة، لازم تتدربي عليها وتتدربي عليها كويس قوي، وانك تحطيها لحد غير انك تحطيها لنفسك، ده تكنيك وده تكنيك تاني خالص. لازم تتأكدي ان اللاش او سوري الجلو نشف او جات تاكي، يعني ابتدى الهواء يدخل ويبتدى ينشف، ساعتها تحطيه على عيونك، مش قبل كده، ما تحطوش وهو لسه طري. بعد كده هستخدم Forever 52 بيج بنسل، ده قلم لونه بيج، وهحطه في الووتر لاين بتاعي من اوله لاخره. ودلوقتي الشفايف، قعدت افكر احط لون ايه على اللوك ده، بعد كده جات لي فكره ان انا احط لون احمر، وحبيت الفكره بصراحه لما خلصت الفاينل لوك. الاول هحدد الاطار بتاع شفايفي، برضو نفس الفكره بتاعه الايلاينر وبتاعه الحواجب. ابتدي احدد شفايفي من فوق ومن تحت، واعمل الشكل اللي انا عايزاه في الشفايف. وده الاطار بتاعي او ده الفريم بتاع الشفايف. وبعد كده هاخد سيفورا كريم ليبستيك رقم 1 يا جماعه، وابتدي احط اللون جوه الاطار اللي انا عملته،
وتاخدي حذرك لان برضو اللون الاحمر صعب جدا في التعامل، ولو غلطتي مش سهل ابدا انك تمسحيه. خدي وقتك على الاخر. بعد ما تحطي اللون حاولي تضحكي او تفردي شفايفك عشان اللون يدخل جوه الشفايف. بعد كده الهايلايتر هياخد أفرة هايلايتر، هاخد الدرجة اللي انتوا شايفينها دي وابتدي احطها على المناطق اللي انا عايزة ابرزها في وشي، زي وسط الانف والدقن، تحت الحاجب، على عظم الخد. ويبقى كده اللوك خلص. ده الفاينل لوك. يا رب يكون عجبكم ويكون الشرح بسيط وسهل وتكونوا فهمتوا خطوات وتكونوا استفدتوا حاجة جديدة في اللوك ده. اي سؤال عندكم حطوهولي تحت في الكومنتس. لو حد عنده لوك عايزني اعمله برضو قولولي في الكومنتس. هستنى اللايكس بتاعتكم، وما تنسوش تعملوا فولو على الانستجرام ولايك على صفحة الفيسبوك وسبسكرايب هنا على اليوتيوب علشان تشوفوا الفيديوهات الجاية اللي هنزلها. واللي بيسأل على اللانسز بتاعتي، اللانسز يا بنات من بيلا، اسمها ميدنايت بلو. وهسيبكم مع الفاينل لوك. باي باي.